يا ود البرنس. حبابك والله. الجماعة ديل قالوا حميدتي ماله بقى بعاتي، صح؟ والله يا هذول علينا حبيبي. طير، علينا طير. حميدتي بتاعكم ده شبع موت ذاته، والله شبع موت. والله شبع موت، اقسم بالله العظيم جد. بعدين فيديوهاتكم المفبركه دي ما تلعبوا علينا نحن، انتوا كده اظهرتوا غباءكم لنا، انتوا اظهرتوا غباءكم لنا نحن ما اغبياء زيكم. يا اخي معقولة وصلتوا بينا للدرجة دي انه تلعبوا بعقولنا؟ نحن اذكى منكم والله. كده انتوا يا داب اظهرتوا انه يا داب اقتنعوا انكم انتوا حميدتي مات. عارفوا انه حميدتي اتلحس، ما له وجود في الدنيا دي ثاني. لانه بقيتوا تفبركوا في فيديوهاته القديمة من سنة 22 يوم 3 شهر 7، التخريج بتاع الدفعة 13 بتاع الدعم السريع. بعدين هي ما جايين من الخلا عشان تلعبوا بعقولنا دي، انا اللي بنلعب بعقولكم، ما بتلعبوا لكن انتوا بعقولنا. ما بتلعبوا بعقولنا والله. حاولوا طوروا نفسكم شوية، جيبوا حاجة تقنعنا، جيبوا حاجة تقنعنا.